كثير منا يعمل في شركات التنقيب أو الاستكشاف أو محطات الإنتاج، وبالتأكيد تعامل مع أجهزة أو معدات للقياس تقوم بقياس الضغط أو الحرارة أو سرعة الجريان إلى آخره. ومهمة هذه الأجهزة هي أخذ القراءات ثم تسجيلها في ملف نستطيع أن ننشئ منه تقرير حسب الطلب. هذا الملف أو الفايل يعرف باسم الرو داتا. حياكم الله على قناتي في اليوتيوب، حيث أشرح اليوم عن كيفية إنشاء برنامج بايثون قصير يسمح لك التعامل مع أي ملف رو داتا وإنشاء تقرير خاص بك عبر الإكسل شيت، بالإضافة إلى الرسوم البيانية بسرعة وسهولة، وتختصر على المستخدم إعادة هذه المهمة المتكررة. الرو داتا عادة تأتي بعدة صيغ مثل TXT، CSV، log إلى آخره، وعادة تكون عبارة عن نصوص خالية من أي تشكيل، والبيانات التي بداخل هذه الرو داتا تكون إما مفصولة بكوما أو بتاب. في هذا المقطع سنتعلم كتابة برنامج بايثون يقوم بأخذ ملف رو داتا لجهاز قياس جريان متعدد الأطوار، اختصارا MPFM Multi Phase Flow Meter، ومن ثم فصل كل قراءة مثل الحرارة والكثافة، الجريان والضغط إلى آخره، كل على حدة، ثم حساب المتوسط الرياضي لكل قراءة، وإضافة جميع القيم إلى ملف إكسل شيت، وأخيرا إنشاء الرسوم البيانية لكل قراءة. لا تظن أن الموضوع صعب، بل هو سهل بسيط وقابل للاستخدام. كذلك تستطيع أن تعيد صياغة البرنامج ليتناسب مع متطلبات تقريرك الشخصي. لكتابة البرنامج نحتاج إلى التالي: أولا، محرر نصوص على حسب اختيارك مثل ال VS Code، Atom، Sublime، Vim، Notepad. ثانيا، تثبيت بايثون 3. نسخة البايثون التي استخدمها الآن هي 3.8. ثالثا، تحميل اللايبراريز المتعلقة بالبايثون: Pandas، NumPy، OS، Matplotlib. لكتابة البرنامج افتح التيرمينال وتأكد من وجود البايثون على جهازك عبر هذا الأمر، ثم تأكد من تنصيب اللايبراريز التي تكلمنا عنها: OS، البانداز، النمباي، والماتبلوتلib. هنا أنشأت مجلد اسمه رو داتا توتوريال، داخله الرو داتا اللي تكلمنا عنها. قم بإنشاء فايل باسم rodata.py. نفتح البايثون فايل، وهنا سنقوم بكتابة البرنامج. دائما ما نبدأ برنامج البايثون بإدخال كوماند الإمبورت. هنا حددنا نوعية اللايبراريز التي سوف نستخدمها في هذا البرنامج. الآن سنبدأ بإضافة بعض البارامترات اللي نحتاجها في البرنامج، وهي عبارة عن نقطة البدء ونقطة النهاية، في العادة يكون رقم كبير، ثم المسافة بين النقاط التي نريد أن نختصرها. ثم نقوم بتحديد موقع الفولدر الذي نعمل عليه باستخدام هذا الأمر، وهو باستخدام اللايبراري OS. هذا الأمر package_dir سيحتوي على الموقع للفولدر، وبما أن الرو داتا اسمها rodata.log فإننا نضيفها إلى الpackage_dir مع إضافة الفورورد سلاش كما هو مبين. بعد أن حصلنا على موقع الفايل rodata.log، نبدأ الآن باستخدام الفانكشن read_csv الموجودة من ضمن الباندا لايبراري.
إذا أردنا التأكد من أن البيانات قد حفظت في df_data، نستطيع أن ننظر إليها باستخدام الأمر print، ثم نقوم بأمر python 3 rowdata.py. هنا تأكدنا أننا حفظنا الرو داتا من الملف وقمنا بتخزينها في برنامج البايثون. في هذا الأمر نقوم بالدمج بين عمود التاريخ مع عمود الساعات وإضافتها إلى عمود جديد سميناه comp_datetime. بعد عملية الدمج بين التاريخ والوقت قمنا باستخدام function toDateTime حتى يقوم برنامج البايثون بتحويله إلى الفورمات المناسب للتاريخ والوقت. هنا قمنا بأخذ كل عمود من القراءات واستخدمنا function الaverage، فقمنا باحتساب المتوسط لكل قياس. لاحظ أن القيم المستخدمة مطابقة لكل القيم التي موجودة في الرو داتا. فإذا أردنا أن نحسب المتوسط للضغط، ففي هذا السطر من البرنامج حددنا قيم الضغط التي نريد أن نحتسب المتوسط الحسابي لها، وأضفنا هذه القيمة إلى متغير سميناه avg من average_p. هنا قمنا بإنشاء ديكشنري سميناه dictionary_summary، وأضفنا جميع القيم التي قمنا باحتساب المتوسط الحسابي لها إلى هذا الديكشنري، ثم قمنا بإضافة هذا الديكشنري إلى الباندا داتا فريم. هذه الخطوة ضرورية لأن البانداز يحتاج إلى داتا فريم ليقوم بإضافة هذه القيم إلى الإكسل شيت. هنا قمنا بإنشاء متغير سميناه رايتر يأخذ الفانكشن اكسل رايتر من ضمن البانداز لايبراري، وأضفنا اسم الإكسل شيت output.xlsx. كما قمنا بالخطوة السابقة، هنا حددنا القيم التي نريد أن نضيفها إلى الإكسل شيت، ثم استخدمنا to_excel وأضفنا القيم الرايتر واسم الشيت. هنا الإكسل شيت سوف يحتوي على صفحة اسمها شيت 1، وداخلها سوف يكون القيم التي حددناها في الأعلى. في الخطوة الثانية سوف نقوم بنفس العملية ولكن باستخدام السمري، وسمينا الصفحة الثانية شيت 2. بهذه الطريقة استطعنا أن نقرأ الرو داتا ونضيفها إلى الداتا فريم في البايثون، ثم احتساب المتوسط الحسابي لكل قيمة وإضافة القيم إلى الإكسل شيت. أخيرا نقوم بالحفظ باستخدام writer.save. في آخر خطوة من البرنامج سنقوم بإنشاء الرسوم البيانية. هنا قمنا بتحديد X كمتغير للمحور الأفقي، ثم قمنا بإنشاء figure، ثم قمنا بإضافة 3 قيم لرسمها في هذا الرسم البياني: البريشر، الدي بي من الديفرنشال بريشر، والتمبرتشر. في هذه الأسطر قمنا بإضافة بعض الإضافات الجمالية على الرسم البياني. هنا قمنا بإنشاء رسم بياني آخر وأضفنا 3 قيم، وهي كمية جريان النفط، الGOR من الجاس أويل ريشيو، وكمية جريان الماء. أخيرا أمر show لرسم الرسم البياني على الشاشة.
الآن انتهينا من كتابة البرنامج، ونستطيع عرض النتائج كالتالي: الخروج من صفحة الكود، كتابة الأمر التالي، بكل سرعة نجد أن البايثون استطاع أن يرسم 3 رسوم بيانية، وأيضا نستطيع أن نحفظها كصور. أما بالنسبة للإكسل شيت، فإذا نظرنا إلى المجلد الذي نحن فيه نجد فايل جديد اسمه output.xls. في هذا الإكسل شيت نجد كل القيم التي حددناها داخل شيت 1، وأيضا متوسط الحسابي للقيم في الشيت 2 كما برمجناه. أيضا نستطيع أن نلغي هذه القيم الصفرية بأن نجعل البرنامج يحتسب القيم من بعد 215. الآن نجد أن القيم اختلفت، وأن الرسوم البيانية لم تعد تحتوي على القيم الصفرية الأولى. أتمنى أكون أفدتكم بهذا الشرح السريع، وأن أسمع تعليقاتكم وأفكاركم، وأكد أن البرنامج قابل للتعديل والإضافة والتغيير على حسب طلب المستخدم، وأنه ليس هناك طريقة واحدة صحيحة لكتابة البرامج، بل كل مطور له طريقته الخاصة. للمزيد من الاطلاع سأترك روابط للقراءة عن البايثون لايبراريز اللي استخدمناها في هذا البرنامج. كان معاكم محمد صلاح، أشوفكم على خير.